جيتار، وده احنا بنشتريه كتير جدا، وطبعا اسعاره باكت قد كده بسعر عالي. فالنهارده هنحاول نعمله مع بعض وان شاء الله يديكي نتيجه روعه. نقول ما قدرنا. محتاجين ربع كيلو بقسماط، اللي هو البقسماط اللي بنغمس بيه في الشاي بلبن ده اللي هو بسمسم، تمام. هنحتاج له كمان نص كيلو عيش فينو محمص او توست محمص، وده طبعا متوفر عندنا اليومين دول كتير بما اننا في المدرسه. اللي يتبقى مننا البايت معرفش ايه، هنلمهم كلهم ونحطهم في الفرن على نار هاديه خالص علشان يحمص ويتقرمش من غير ما يغير لونه، تمام. عندي كوبايه دقيق، كوبايه نشا، معلقتين كبار بيكنج باودر، معلقه صغيره بقدونس مجفف وده موجود عند العطار وموجود في السوبر ماركت، معلقه صغيره توم باودر، معلقه صغيره بصل باودر، ومعلقه صغيره من البابريكا، معلقه صغيره كمون، معلقه صغيره من الكزبره الناشفه، معلقه صغيره حبهان مطحون، معلقه صغيره من الجنزبيل الباودر، عندنا كمان معلقه صغيره من الملح الصيني لو متوفر، عندنا معلقه كبيره ملح عادي، معلقه صغيره فلفل اسود. ويلا بينا بقى هناخد كلامنا ده كله هيلة بيلة وعلى الكبة. انا هحاول انشفها كويس عشان ما ينفعش يكون فيها اي مية ترطب المكونات اللي عندنا. انا كده حطيت كل المكونات بقى، بهاراتنا اهي مع البقسماط اللي بسمسم، هما طحنهولي انا كنت عايزة اوريهولكو سليم، هو البقسماط العادي جدا اللي بناكل بيه بنشربه مع الشاي، تمام، بس بسمسم عشان ناخد طعم السمسم بيدي طعم حلو جدا. حطينا كل المكونات، كل المكونات، بقسماط وتوست او العيش الفينو مع البهارات والتوابل والنشا والدقيق والبيكنج باودر، وهنبتدي والملح طبعا والملح الصيني. حطينا كل حاجه، يلا بينا بقى نخلط كله مع بعض. بسم الله. زي الفل، احلى فيجيتار ده ولا ايه؟ تحفه. وريحته بقى مش قادره اقول لكم ريحته جميله قد ايه، وهيديكي نتيجه وطعم هايلين جدا جدا. داخلين على رمضان، كل سنه وانتم طيبين. من الحاجات والتجهيزات اللي احنا ينفع نعملها قبل رمضان باسبوع كده، نعمل الكلام ده كله ويبقى جاهز معانا علشان على طول نعمل البسبوسه، على طول لو عندي اي حاجه بانيه عايز اعملها يبقى الخلطه معايا موجوده. تعالوا بقينا نشوف كده الدنيا شكلها ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. اهم حاجه في اللي انا قلت عليه، اوعي تحرقي العيش الفينو في الفرن، حمصيه على نار هاديه خالص عشان تاخدي لون فاتح. اضافه الدقيق والنشا هيديكي نتيجه حلوه جدا، ده غير البهارات اللي احنا حطيناها تديلنا طعم هايل جدا جدا.